فاللهم صلِّ وسلِّم وبارك على حبيبنا محمد كما ينبغي لقدره ومقداره العظيم. اللهم ألِّف بين قلوبنا، واطرد شياطين الجفاء والوحشة والقسوة من بيننا، وانظر إلينا نظرة محبة، فلن نشقى في هذه الدنيا وأنت رجاؤنا. اللهم حنِّن قلوبنا على بعضنا، اللهم وأنزل السكينة بيننا، اللهم وثبتنا على حبك وحب من أحبك وحب العالمين، حتى نلقى رسول الله رحمة العالمين وهو راض عنا وأنت راض عنا يا مولانا، والحمد لله رب العالمين.